Everybody sing that shit. Yeah. فاش سمعت بشي حد قال لك انا طنطان بغيتهم يخرجوا ولا خرجوا غيبقى البرنامج مزيان، شتي انا واخا نكون ما تنحملش بنادم وبغيت شي واحد يخرج ما نقولش في هاد العبارات، يعني تخرج وتولي لاله العروسة مزيان، يعني الا كنت غنخرج وتولي لاله العروسة مزيان يعني راه واقف ليك هنا، يعني انا راه خالق لك شي مشكل في حياتك واقيلا ماشي في لاله العروسة. وانا كتبت عليك حتى داك السيد اللي قالها في حقي زعما تنوجه ليه التحية من هنا حيت كان عزيز عليا بزاف. بالنسبة انا غنقول دابا شنو كاين، واخا الصراحة ما كنتش بغيت نقولها وما قلت حتى شي واحد وتا مالين الدار ما عارفينش هادشي. انا الوالدة ولا المدام ديالي مثلا شي حد مثلا ما عنديش معاه وما علاقتهم راه طيبة معاه، ما تندخلش مثلا الوالدة نقول لهداك السيد ما عنديش معاه وما تهضريش معاه، داكشي ما كاينش. كل انا مثلا شي واحد اللي هذا صافي الثقة هو احسن حاجة. وبالنسبة لسوء التفاهم اللي وقع بيني وبين مثلا هاد الناس اللي بغاوني نخرج وداكشي، انا واخا ما كنتش بغيت نقولها ولكن غنقولها دابا باش حيت لقاش داك السيد دابا اللي قال فيا هادشي ربما هو ما عارفش هادشي، انا غنقولو ليه باش يعرفو، فهمتيني، باش ما يمشيش غلط. ال prime الثالث اللي كانت فيه العمرة عطيتها للوالده، عطيت العمرة للوالده وتاهلت. كان بقى داك التعادل بيناتهم هما بثلاثة، يعني الرباط ورزازات ومراكش. انا الصراحة بقى فيا الحال، ما نكذبش عليك، انا كنت كنشوف زياد بغيتو يدوز، ماشي تنشجعوه هو عليه ولا بغيتو يدوز على داك le geste اللي دار طالمو ديك الجنوقات وقع في داك الموقف.